اتلتيكو بيلباو برشلون، بداية البطولة تاع الليغا، بداية كما نقولوا حنايا بداية قوية، وين شلنا أول مقابلة ما بين اتلتيكو اتلتيكو بيلباو برشلون. رانا نشوفوا في المقابلة كيفاش مقابلة نقولوا باللي برشلون دائما وين نقول كي نقولوا برشلون، برشلون وين راه مسيطر في المقابله، رغم ان نقولوا بلي سيطره طفيفه، ماشي سيطره كبير، سيطره كيما نقولوا حنايا في النص تاع الشامبيونا، ولا في لي ماتش الاولى، ولا بدايه تاع اول مقابله، خاصه خارج الميدان. برشلونه راهي تلعب خارج ميدانها، تلعب امام اتلتيكو بيلباو، وين شفنا كيفاش السيطره، الاستحواذ اللي راه ب 64% لبرشلون، 36% لاتلتيكو بيلباو، 129 لاتلتيكو بيلباو تمريرات، 231 تمريره للبرشلون. يعني برشلون اليوم نقولوا حنايا بالتشكيله تاعها ثريه، التشكيله اللي معروفه، التشكيله اللي نشوفوا كيفاش دائما وين البارسا اللعب تاعها يبقى، نقولوا باللي البارسا بالمدرب تاعها باللاعبين اللي عندها، وين شفنا كيفاش البرشلون ميسي، كي نقولوا برشا نقولوا ميسي، سيرجيو، نقولوا بلي فيها بيكي، فيها البا، فيها يعني لاعبين اللي معروفين لدى كل عشاق كرة القدم العالمية وعشاق البطولة الإسبانية. يعني نشوفوا اليوم كيفاش راهي تلعب، وين تضييع الفرص كثيرة من طرف برشلون، خاصة في الدقيقة 33 وين ضيعوا هدف محقق. شفنا كيفاش مارك الحارس تاع برشلون وين انقذ برشلون من هدفين محققين، خاصة في الدقيقة 13 والدقيقة 28 وين بيلباو كانوا رايحين يسجلوا. شفنا كيفاش البا وين ضيع فانيك هدف محقق. شفنا نقولوا باللي كارلوس اللي نقولوا باللي راهي يضير الكرات، خاصة وين اليوم راهي يمد كرات لادفيرسير بطريقة، تشوف كيفاش الطريقه اللي يلعب بها. كنا نقولوا ميسي ما كاش التشكيله، سمحوا لنا، ميسي ما كاش التشكيله، سمحوا لنا. ورانا وين سيرجيو لويس سواريز، أنطونيو غريزمان، سيرجيو، هادو اللاعبين اللي راهم نقولوا بلي التشكيله راهي ناقصه، خاصه معنويا من جانب اللعاب ميسي اللي اليوم راه غائب تماما على التشكيله. تشوف كيفاش راهم يلعبوا تضييع كرات في وسط الميدان، رغم ان السيطره راهي واضحه من جانب برشلون، لكن بدون تسديدها لاهداف، خاصه وين سواريز فانيك اللي ضيع هدفين فانيك محققين. شفنا نقولوا حنايا فانيك اتلتيكو بيلباو اللي الحارس تاعها اللي راه يلعب بالطريقه وين انقذ المرمى تاعو من 3 أهداف محققه في الشوط الاول، وين الحارس اوني سيمون اللي انقذ المرمى تاعو. شفنا كيفاش فانيك إنيكي ويليامز، فانيك اللاعب هذا الخطير اللي راه مشكل خطوره على الدفاع تاع برشلون في بدايه الشوط الاول. وين شفنا ماركوس، شفنا راؤول غارسيا، شفنا اللاعبين لويز فانيك اللي راه داني غارسيا، فانيك اللي راهم اندريا اللي راه فانيك نقولوا بلي راهم يقدموا في شوط لا بأس به في بداية الشوط الأول، خاصة وين الشوط الأول يبقى تاع لاعبين، الشوط الثاني ما بين نقولوا باللي الشوط الثاني يبقى تاع لاعبين، يبقى تاع خاصة وين المدرب جيزيكا هذا المدرب تاع اتلتيكو بيلباو اللي نقولوا حنايا باللي يكتسب في خبره كبيره. وين فانيك ما نساوش المدرب تاع برشلون فانيك اللي عنده خبره فانيك
فانيك لا باس بها، وين راه مخصوص في التشكيله، خاصه وين ميسي اللي نورمالمون المدرب في راضي اللي عنده اللي يعرف. نعرفوه بلي لو كان ميسي راه في التشكيله، ميسي يكون بحضور تاعو يكون مؤثر جدا على الادفيرسير، على اللعابه، يعني وين نقولوا بلي اليوم التشكيله اللي راهم يلعبوا بها، الخطه اللي راهم يلعبوا بها، خطه كل واحد عنده خطه تاعو. عنده كي تشوف اتليتيكو بيلباو عنده الشخصيه تاعو، عنده اللعابه تاعو، عنده تقاليد. فرق هذو اللي عندها تقاليد، خاصه برشلونه كاتالون اللي عندها فانيك تقاليد تاعها. شوط اول 0-0، نقولوا بلي شوط متكافئ، وين شفنا كيفاش اتليتيكو بيلباو فانيك لعب طريقه ذكيه جدا. وين رغم ان الفرص، رغم ان بناء الهجمات من برشلونه، لكن تبقى تشوف بلي برشلونه لعابه كما نقولوا احنا سواريز، نقولوا ما كاش عندهم الحلول امام مدافعين تاع برشلونه. ما كاش عندهم مدافعين تاع اتليتيكو بيلباو، ما كاش عندهم حلول. المدافعين تاع اتليتيكو بيلباو وين شفناهم كيفاش لعبوا بخمسه، ولاو يلعبوا بثلاثه، 5-2، يعرفوا كيفاش يرجعوا حالين اللعب. بصح يعرفوا كيما نقول لك حنايا ولاو يلعبوا بكتله واحده، الكل يهاجم والكل يدافع. كي تشوف الكره بسرعه عند برشلونه، رغم ان التمريرات السريعه تاع برشلونه، لكن بصح كي تشوف في الدفاع تاع اتلتيكو بيلباو، تشوف كيفاش يغلقوا كل المنافذ. تشوف كيفاش ديفونس، تناسق كبير ما بين الخط الدفاع وخط وسط الميدان. تشوف كيفاش الكره كيفاش يبلعوا، كيفاش يغلقوا كل المنافذ امام لاعبين تاع برشلونه. وين شفنا كيفاش حتى شفنا بيكي وين ولا يصعد لكن بدون جدوى. شفناهم كيفاش يصعدوا وين شفنا كيفاش عثمان ديمبيلي اللي نقولوا بلي رغم التحركات تاعو، سواريز رغم الاسم تاعو ثقيل، غريزمان رغم هذو اللاعبين رغم الاسماوات تاعهم، لكن بدون جدوى، ما صابوش حلول في الدفاع. ما نقولوا حنايا المدافعين تاع اتلتيكو بيلباو ما عطاوهمش كيما قعدت نشوف، ما عطاوهمش المساحات، ما خلاولهمش المساحات. رغم ان نقولوا بلي كانوا كاينين هجمات تاع برشلونه، هجمات بناء الهجمه، لكن بدون تسديد الهجمه وهي الهدف. مش الناس تسديد الهجمه وهو الهدف. كاين اللي يقول لك راهم كاتلينو في لاطاك، راهم يبنوا في الهجمات بصح بدون جدوى. عندك كاري 18 راهي تموت في الكاري 18. لاطاك تاع لا ديفونس تاع اتلتيكو بيلباو راهي تقتل الهجمه. عند المدافعين تموت الهجمه. الخط الاول، الخط الامامي تاع الدفاع، الخط الثاني راهي تموت الهجمه. ضرو قاعدين نتفرجوا مع الجماعه، قال لك البارسا راهي كاتلتها، رانا نشوفوا كاتلتها بصح بدون جدوى، بدون اهداف. نقارعوا في راضي المدرب وتقارع المدرب تاع اتلتيكو بيلباو، كل واحد عنده النظره تاعو، كل واحد عنده التغييرات تاعو. صح برشلونه كي تشوف برشلونه عندهم في البنك قادر تغيير واحد يقلب كاع المقابله. لكن بصح نقولوا بلي الشوط اول بارسا صناعه اللعب صناعه الهجمات بارسا اكثر، بصح بيلباو اكثر واقعيه. وشناهم كيفاش سجلوا، قلت لك سجلوا وين ضيعوا هدفين اللي نقولوا حنايا دي ماركوس كوعرف كيفاش راؤول غارسيا، هذو زوج لاعبين اللي ضيعوا زوج اهداف كانت محققه لتسجيل اهداف، ماشي زعما باش يقتل زوج اهداف. وشنا حنايا من جانب عثمان ديمبيلي، وشنا كيفاش فانيك ما ننساوش سواريز، تحركات تاع سواريز وكلش، لكن بدون جدوى امام دفاع اللي يعرف كيفاش الشوط الاول اللي يغلق
غلق كل المنافذ امام مدافعين، امام مهاجمين تاع برشلونة. حنا الشوط الاول كاين مدربين، كل مدرب وعنده عنده فكره تاعو، كل مدرب وعنده خطه تاعو، تغييرات يشوف، كل مدرب وعنده قراءه لعب خاصه به. على ذيك بعد الشوط الثاني نشوفوا المقابله. صحيتو.